بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، يدعي البعض أن في القرآن الكريم آيات تصطدم مع الحقائق التاريخية، كما أن هناك آيات تصطدم مع الحقائق العلمية. والسؤال هو: هل هذا الادعاء الذي يروج له البعض سليم؟ للإجابة على هذا السؤال تابعوني في هذا اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم وسار على نهجهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. من الأمور التي أثيرت حول القرآن الكريم ادعاء البعض أن القرآن الكريم أحيانا يصطدم مع بعض الحقائق التاريخية. وهنا نقول: أين هذا؟ أين وجدتم ذلك في القرآن الكريم؟ قالوا: هذا كلام موجود في سورة مريم. فالله عز وجل في سورة مريم يقول حكاية عن بني إسرائيل عند مخاطبتهم للسيدة مريم، قالوا: يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية. فهنا القرآن جعل السيدة مريم أختا لسيدنا هارون أخي سيدنا موسى، وهذا يصطدم مع التاريخ، لأن الحقائق التاريخية تقول إن بين سيدنا موسى وسيدنا عيسى مئات السنين، فكيف تكون السيدة مريم أختا لسيدنا موسى؟ ونحن نقول: لا شك أن هذه ملاحظة مهمة، ولكن الإجابة عليها بسيطة جدا. فسيدنا هارون المذكور في سورة مريم ليس هو هارون أخ سيدنا موسى، وإنما هو رجل صالح في قوم السيدة مريم، كان اسمه على اسم سيدنا هارون أخي سيدنا موسى. وكانت هذه عادة القوم في أنهم كانوا يسمون أبناءهم بأسماء الأنبياء والصالحين قبلهم، كما أن هذه عادتنا اليوم، فنحن نسمي أولادنا بأسماء الأنبياء والصالحين. وخير مثال على ذلك أننا نتشرف بتسمية أولادنا على اسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تبركا بسيد الخلق. وبالتالي هنا في هذه الآية الكريمة ليس هناك صدام مع التاريخ أبدا، فالرجل المذكور في الآية هارون ليس هو هارون أخو سيدنا موسى. فبنو إسرائيل كانوا يحاولون أن يعرضوا بالسيدة مريم ويقولون لها: يا أخت الرجل الصالح هارون، أي شبيهة ذلك الرجل الصالح في العفاف والتقوى، كيف تفعلين هذا؟ ودعني يا من تروج لهذا الأمر أن في القرآن الكريم اصطداما مع الحقائق التاريخية، دعني أفاجئك بشيء، وهو أن هذه الملاحظة التي لاحظتها ليست ملاحظة جديدة، بل على العكس هي ملاحظة قديمة، بل كانت أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث روى الإمام مسلم عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: أرسلني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى نجران في بلاد اليمن، يقول: فقال لي نصارى نجران: أرأيت ما تقرؤون؟ القرآنكم يقول يا أخت هارون، وموسى قبل عيسى بكذا وكذا من السنين. يقول سيدنا المغيرة: فلما رجعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته، فقال لي: ألا أخبرتهم أنهم كانوا يسمون بأسماء الأنبياء والصالحين قبلهم؟ إذن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قديم حل الإشكال وأبان الأمر، فالقرآن الكريم لا يصطدم مع الحقائق التاريخية. ثم يرجع نفس الرجل مرة أخرى ويقول: لكن هناك آيات في القرآن تصطدم مع الحقائق العلمية. نقول له: أين ذلك؟ يقول: نعم، القرآنكم يثبت أن الأرض ثابتة راسية، في حين أن العلم الحديث أثبت اليوم
أن الأرض تتحرك ولا تكف عن الحركة، تتحرك ليل نهار وتدور حول نفسها وتدور حول الشمس. إذن القرآن يصطدم مع العلم. وهنا نقول له: من أين أخذت هذا المعنى؟ من أين جئت بهذا المعنى أن القرآن يقول أن الأرض راسية ومع أنها تتحرك؟ يقول القرآن يقول: وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. القرآن هنا يثبت أن الأرض راسية ثابتة. وهنا نقول له: المشكلة أنك لم تفهم القرآن فهما سليما. الله عز وجل نفى عن الأرض الاضطراب ولم ينف عنها الحركة، وهذا معنى قوله تعالى: أن تميد بكم، أي أن تضطرب بكم. فالله عز وجل حمى الأرض من الاضطراب حتى تصلح لمعيشة الناس في سعيهم وأعمالهم ونومهم. فالله عز وجل خلق الأرض ليسعى الناس عليها ويعملوا عليها. قال تعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. فالله عز وجل نفى عن الأرض الاضطراب، أي الحركة المضطربة، لكنه لم ينف عنها أنها تتحرك بحركة متزنة لا يشعر بها الناس. تقول القرآن أثبت أن الأرض تتحرك بحركة متزنة، أين ذلك؟ أقول لك: في القرآن، لكن مع الأسف أنت لم تطالع الآيات الأخرى. اقرأ معي قوله تعالى في سورة ياسين: وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. أرأيت هذا المقطع من هذه الآية؟ وكل في فلك يسبحون. ما معنى وكل في فلك يسبحون؟ أي إن الشمس وتوابعها من القمر والأرض والكواكب الكل يسبح في الفلك، الكل يتحرك في الفضاء، لكنه يتحرك بحركة متزنة لا يشعر بها الناس. ثم إليك الآية الأخرى التي تثبت أن الكون كله يتحرك. الله عز وجل يقول: كل يجري إلى أجل مسمى. فالآيات كلها تثبت الحركة، بل الآيات كلها تنسجم مع ما وصل إليه العلم الحديث. فالقرآن الكريم من عند الله عز وجل، وما كان من عند الله لا يتطرق إليه أي خلل. نسأل الله العلي القدير أن يبصرنا بحقيقة ديننا، وأن ينفعنا بالقرآن، وأن يجعله لنا نورا وهدى ورحمة، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.